نحمده ونسل على رسوله الكريم ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم شهران على أشهر الأقوال المروية توفي بالمدينة المكرمة المعزمة عبوه عبد الله وكان قد اجتاز بخاله بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشقوا ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم على الراجع تسعة أشهر قمريا وآنا للزمان أن ينجلي عنه الصدم حضرت امه ليله مولده اسيه ومريم في نسوه من الحصيره القدسيه واخذها المخاد فولدته النبي الاكرم صلى الله عليه وسلم نورا يدلأ له سنايا نبي عليك يا رسول الله بادروا علينا من ثنيات الوداع واجاب الشكر علينا ما دعا لله داعي